بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصة لطيفة تبين كيف أن بعض الدجالين يمكن أن يستغل مسألة الأحلام في خداع الناس وفي النصب عليهم، وهي قصة قديمة دليل على أن هذا النوع من الاستغلال مستمر منذ القديم. بيحكي الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد، ونقلها ابن كثير في البداية والنهاية، أن الحلاج، رجل يقال له الحلاج، توفي سنة 309 هجرية. هذا الرجل اتفق مع صاحب له أن يذهب إلى قرى معينة أو بلد معينة تسمى بلاد الجبل، وأن يظهر التقى والورع. المهم الرجل ذهب إلى تلك البلاد ودخل المسجد، شوفوا الطريقة ازاي، وبدأ يتعبد. يعني كلما دخل الناس المسجد وجدوه كالسارية في المسجد يتعبد ويصلي، ويعني كما نقول حمامة المسجد. فالناس تدريجيا المسلمون يحبون أهل الصلاح، فبدأوا يتقربون إليه، بدأوا يعتقدون فيه الصلاح، وهو بدأ يعني يعمل عليهم الدور. المهم فعرفوا وصاروا يحبون أن يخدموه، واعتقدوا فيه غاية الصلاح. في يوم من الأيام ادعى أنه يعني عمية، فأصبحوا يسحبونه أو يصحبونه إلى المسجد، يعني يطلبون وده أو مساعدته تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. المهم بعد ذلك يعني ادعى أيضا أنه أصبح زمنا بمعنى مكسح. المهم أيضا حملوه إلى المسجد وأصبح يعني يخدمونه وتفانوا في ذلك. المهم وقالوا له نطلب لك الطب، لا بد أن تتعالج ونحن ندفع يعني كل أموالنا حتى تعالج. قال لا، أنا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، هنا مربط الفرس، أنا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وقال إنما شفاؤك على يدي قطب الزمان. القطب، والقطب يعني مرتبة صوفية معروفة، وأراني صورته، فإذا رأيته سأعرفه. المهم مرت أيام وجاء الحلاج صاحب هذا الرجل ودخل إلى المسجد وبدأ أيضا يتعبد، ويعني الناس بدأت تلاحظ يعني عبادته واستمراره على ذلك. فالمهم فجاءوا إليه وقالوا وجدنا رجلا يعني ربما يكون هو صاحبك الذي ذكرت أن شفاءك سيكون على يديه، أو كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم في المنام بزعمهم. المهم قال احملوني إليه. والحلاج الدجال الكبير قتل في سنة 309 على الدجل الذي كان والمزاعم التي كان يزعمها بخصوص الدين والنصب وغيرها. المهم فقال احملوني إلى المسجد. فلما رأى قال هو والله هو الذي رأيته في المنام، والذي قال النبي صلى الله عليه وسلم إن شفاءك على يديه. فلما وصل إلى الحلاج وقف بين يديه قال أيها الرجل الصالح، أنا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقال إن شفاءك على يدي قطب الزمان، وأراني صورتك في المنام. فالحلاج قال نحن ما نحن إلا عبيد لله، وتظاهر بالتواضع، ثم يعني بصق في يديه ومسح على عين الرجل، فصاح الرجل بأنه يبصر، وكبر الناس، ثم مسح أيضا على ركبتيه، فقام الرجل يمشي. طبعا نصب وفكرة يعني ربما لا يذهب إليها عقول هؤلاء الناس البسطاء، فصدقوا طبعا، فكبروا كلهم واعتقدوا في الحلاج الصلاح وأنه قطب الزمان كما تلك المرتبة الصوفية المعروفة. المهم
فقالوا أنت نأتي لك بأموالنا، أنت افعل فينا ما تشاء، أنت تأمر بما تشاء، فأنت من كبار الصالحين. قال نحن ما وصلنا إلى تلك المرتبة إلا بالزهد في تلك الأموال، وانصرف عنهم وذهب وترك صاحبه حتى يتم الحيلة. فقال صاحبه يعني أنا الآن بعدما شفاني الله ليس لي إلا أن أذهب إلى الثغور، إلى الجهاد في سبيل الله. فقالوا نساعدك بأموالنا، نساعدك كذا حتى تساعد المجاهدين، تساعد الناس. قال لا بأس، فجمعوا له ما استطاعوا من الأموال. ده صاحب الحلاج، وجمع تلك الأموال ولحق بالحلاج الدجال واقتسم المال. فهذا النصب وهذا الدجل من قبل سنة 309 هجرية يدل على استخدام الناس الحيل من قديم، واستغلال تصديق الناس للرؤية بدون قيد ولا شرط، وقبولهم لها وقبولهم لدعوى الصلاح بالسهولة. هذه الأشياء ينبغي أن نتعلم منها كيف نحذر، لأن هؤلاء الدجالين موجودون في كل زمان وفي كل مكان. فهذه القصص والحكايات أردنا أن ننبه الناس بها إلى ما يتم من نصب أو حيل في كل مكان وفي كل زمان، حتى لا ينحرف الناس عن دينهم، وحتى لا يضر بهم في دينهم ودنياهم. وكما قلت الحكاية موجودة، أوردها الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد، ونقلها عنه الحافظ ابن كثير في البداية والنهاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.